ب100 جنيه. ايوه ب100 جنيه تقدري تشتري دي، ب100 جنيه تقدري تشتري دي، وب100 جنيه تقدري تشتري دي، وب100 جنيه تقدري تشتري دي. هما ايه دولت اصلا يا مناتي؟ وازاي دولت نازلين ب100 جنيه؟ ايه دول؟ ايه دول بجد؟ بصوا البرفانات دي بره شهر 11 هتنزل بضعف السعر، مش ب100 جنيه خالص. تمام؟ هي نازله دلوقتي ب100 جنيه عشان احنا مدلعين الزباين بتوعنا في الشهر ده، عشان احنا المنافسه عاليه جدا جدا جدا. ايه بقى يا مناتي العسل ده؟ قولوا لي يا جماعه ازاي ده ب100 جنيه؟ ازاي ده ب100 جنيه؟ انا عايزه افهم. اللي هو الفانيلا عسل ده ازاي ب100 جنيه؟ والله ب100 جنيه عندنا. طب ازاي سو سكسي ده اوكي نازل ب100 جنيه؟ ده الجرام الزيت اصلا منه لوحده بفلوس، فازاي ده ب100 جنيه؟ انا مش فاهمه احنا ايه اللي احنا بنعمله ده. انا مش فاهمه ايه اللي احنا بنعمله ده، حد يفهمني. بصوا فراوله برضو ب100 جنيه. طيب يا لهوي البرفان كان هيتكسر مني. هنا التشيز كيك. التشيز كيك ده انا اوريدي واخدالي منه 2، واحده ستوك واحده بستخدمها. بصوا العرض ده على فكره بيسري عليا وعليكم، يعني مسافه ما العرض ده يخلص انا ما اقدرش اخد المنتج ده بالسعر ده خلاص.